السلام عليكم خوتي وخواتاتي، مرحبا بكم معايا في قناتي وقناتكم فوزيه تيفي. اليوم ان شاء الله غادي نوجدوا الكفتة بطريقة سهلة وبسيطة وكتجي لذيذة، الا جربتوها ما غاديش تبقاو تستغناو عليها. كنشدوا البصله كنقطعوها صغيرة، مربعات صغيرة، وكنشدوها كنديروها في الطنجره. من بعد ما كندير البصله ديالي في الطنجره كنزيد عليها التوابل. عندي ربع معلقه ديال البزار، ربع معلقه ديال السكنجبير، نص معلقه ديال التحميره، عندي السودانية، قزبر حبوب، شوية الخرقوم بلدي، وعندي الملحة على حسب الذوق. كندير هاد التوابل مع البصله وكنزيد عليهم القزبر والمعدنوس، وكنزيد عليهم شوية ديال الزيت. من بعد كنديها فوق البوطه حتى كطيب ليا البصله كتهبط، عاد تنزيد عليها الكفتة. الكفتة العطريه اللي درت في البصله درتها في الكفتة. من بعد ما طيب ليا البصله ان شاء الله وتهبط، غادي نرمي عليها الكفتة. هيا من بعد ما طابت ليا البصله وهبطات غادي نرمي عليها الكفتة وطيب، وغنشوفوا الطبق النهائي. من بعد ما طابت ها هو الشكل النهائي ديالها. الا جربتوها ما غاديش تبقاو تستغناو عليها، كتجي لذيذة. لو وصلتوا حتى لهنايا ما تنساوش الاشتراك في قناتي وشي commentaire زوين و like. السلام عليكم.